معلم بس نسألك سؤال وجاوبنا عليه. من هو المطرب الذي غنى أغنية يلعن روحك يا حافظ على هالجحش اللي خلفته، بما أنك أنت النقيب بشار عوض المسؤول عن التشبيح بدارية والمعظمية؟ تقدر تجاوبنا على السؤال سيدي الكريم، مين المطرب اللي غنى غنية يلعن روحك يا حافظ على الجحش اللي خلفته؟ بقدر جاوبك. لا هلا بدك تجاوبني، أنت نقيب وعم تشبح وما حدا قدك وما لك خايف. بقدر جاوبك. لا جاوبني هلا. الحمار بالحمار. الحمار بالحمار بتحكيك. يلعنك انك فعلا واحد وقح واندبوري بالادب. انت واحد اسرائيلي كلب حكت فرقين. طب شو اسم المطرب؟ مطرب اكثر منك من اكثر كلب بتحكيك. يلعنك حيوان. طب انك مو مرتب. طب مين طب اللي كتب الكلمات؟ يعني ايه شو يعني يلعن روحك يا حافظ؟ انت عم تكتب عربي يعني؟ استغفر الله العظيم تكتب عربي؟ يعني بالشو عليك؟ طب على اي مقام هي الاغنية؟ لك انا سني مثلك، ليش عم تهيني انت يعني؟ سني ولا ضرسي؟ انا ما عم اقول لك شيء، انا ما عم حكيك بالدين، انا عم بسألك اسم المطرب. يعني ليش عم تهيني؟ ما عم هينك، انا اللي عم هينك، عم بسألك سؤال، شو اسم المطرب اللي غنى غنية يلعن روحك يا حافظ؟ لك هذا سؤال فني ما له علاقة لا بالدين ولا بالسياسة. انا عم رد عليك بنفس الرد، يعني انت ما بعرف شو قصدك يعني. انا عم الاسم المطرب تربح معنا براد. انا حمار مثل ابوك يعني ما عادي. لك لا بتربح معنا براد، جاوبني على السؤال، شو اسم المطرب اللي غنى اغنية طيز وفنترنا؟ روح لعمر بن الخطاب يا كلب يا ابن الكلب. انت سني وعم تسب. ايه سمعني بوطاقة. شو وضعه بوطاقة؟ الله السلالة يا كلب يا ابن الكلب. سمعني بوطاقة شو وضعه؟ روح اللي مأمنك واهلك وابوك وعيلتك يا كلب يا ابن الكلب. بس ما نكتب عليك. تفضل يا حمار. تفضل يا اخي. ما نكتب عليك، خليني احكي لك كلمتين. تفضل. ايوه تفضل. بوعدك وعد رسمي. بوعدك وعد رسمي، بدي شفع عن النسوان كلها. تفضل عم بسمعك انا. انت زبالة. ماشي. يا ولد بتعرف شو؟ لو بتفهم شوي صغيرة. شاف الفلوس يا ماما بحطوا سافل مثلك. يعني انك انت عم تخليني على روحك بدي شخشخ. انت حطاتي تعال حكي لي. تعال حكي لي تعال. جبري لنا شوي. يا فضل شو اخبارك؟ يا فضل شو اخبارك؟ مين؟ الله يرحمه صار بجنان الخلد. الله لا يرحم المادة عندك. يا هو عم يموت. انا بتعرف شو كان يخلي داخل على عمتك لا تذبحني. بصير عن ابوك لو عن ذبحته شهيد باذن الله وانت على جهنم باذن الله. ايوه وينه؟ ولتتلاكم في النار وشهداء. الحمد لله احنا الحمد لله مات شهيد الحمد لله الحمد لله. بس العثرة عليك. شهيد شو؟ لا شهيد مات على بوطي وعم يستشهد. شو ايه انتوا اعداء الله والاسلام والمسلمين. انا حبيتك انك تقول هالكلمة، بتعرف ليه؟ والله انت مسلم؟ ضيع كل اتصالك هذا مشان هالكلمة تقولها بس. حبيبي انتهى اللقاء. شكرا لك. شكرا بس. هذا اللي قتله لغياث، هذا اللي قتله اللي خلع له جوزة حلقه، هذا هو